الصالون صار خالص. عرفنا جاهزين. ايه ممتاز. ليكو رح يجيب الزينة انا بين ما يجي طلع من السوق. خليكي وديه على المطبخ. بسرعة بسرعة. احنا ليش عطيناك مفتاح؟ اه لك ما عم مفتاح. وطي صوتك فوت. طيب اللي على عيوني بده تصليح هذا الباب. خلص فوت عم قلك. مرحبا حبيبتي. هات شوف شو جبت. يخرب بيتك شو كحتي. ما لقيت تجيب غير قاطو ناشف. ما في داعي لهذا الكلام يا زلمة. شكرا حبيبي. عفوا حبيبتي. ما لقيت ولا محل فاتح من عند الصبح. عم جبته من عند البسطرة. شو في محل؟ مندبر حالنا فيه. المسا بشوف شو بدي اعمل. يخرب بيتك. بس يا زلمة ما فينا نخلي البولين لبعد ما يخلص عيد الميلاد. حبيت منظرهم هيك. عيد الميلاد لك عيد زواج مكة هيك جايبه فرات بخي. معلش أرخاص. لا يا لا يا لا يا لساتهم نايمين. تمام تعال من الشمع. شوي على الشمعات. ما عندنا غيرهم. وين بدنا نحطوا هالجاتو؟ لا عند الرسوار. شو عند الرسوار وعلى التخت؟ بنحطه على الارض جنب التخت مشان اول ما يفتحوا عيونهم يحسوا بالضوء يفيقوا. يا عيني عليك يا رومانسي انت. وانا رح فوت وحطه. انت؟ لك هي انا شبك. بس ثواني. طيب ماشي. فوت خلصني فوت. رفق حبيبي. شايفين ما احلاك؟ يلا دعوا لي. دير بالك مشان الله. جدك جدك تيلك يا هالطيويلة يا محلى. شو هاد؟ منغني هابي بيرثدي تو يو. بس يفيقوا منفوت عليهم ونقول لهم عيد زواج سعيد. شو؟ هابي بيرثدي تو يو لشو؟ عيد ميلاد ولا عيد زواج؟ عيد ميلاد الزواج اسمه. عبالنا حبيبتي. يلا واحد اثنين ثلاثة. هابي بيرثدي تو يو. هابي بيرثدي تو يو. شوها؟ شايفين هالشمعات أصليات ضون قوي. شو شمعات؟ خلاص بقى انت وياها. لا تاخروا. يلا دير بالك اخواتك انت. اكيد بابا اكيد. يلا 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 روحوا. والله معكم. هاي اهلين انسه سالي. كثير لعبه لك يا نيولو. عنجد؟ ايه والله. وانا قلت هالشيء كمان لانه طالع مثل الديك الرومي. وينك طلعت هيك هيك؟ ما في مظاهره ما مظاهره. اصحك ها ورطينا. لا لا عمو ما تخاف. ابي شرح لي امبارح انه هون ما بتزبط هاي القصص. لا خلص ابوها شرح لها. ما ابوها بيعرف الله وين حاطه. طبعا الله معكم. يلا
حتى انا ما بقدر اتاخر لانه جايين ضيوف بالليل. لا ولا يهمك عمو، انا معهم لا تخاف. ها طالما معكم خلص، لانه من وش الصبح القبيله الجاتو تحت لقاه قبت الدنيا. وين بكون؟ صاله عم تعمل شعرها. ان شاء الله ما تتاخر. يلا جبت لها هديه. لو خلصنا بقى امشوا امشوا. هذا شيء عمو، الله معك الله معك الله معك. روح اني بالجاتو صار بالبراد احتفلوا برايفه. انت احنا خلينا لكم الجو. لك قليل ادب لك ولك ولك. يلا يلا تخجلني. طالع وكالي. ليش شو كنت قبل؟ لك حتى من قبل وكالي. الله معني. دائما اعملي هيك لانه بحس حالي عم بحبك من اول وجديد. عجبتك؟ حلو هيك. كل عام بخير. انت بألف خير. لا يمزح بس هون. يلا بسيطة، أنا حاسب الحساب وهي أول لدة وهي الثانية. تعرفي شو مخطط كمان؟ إنه أسهر أنا وياك على السمو بس، ما بدي شيء. وبعدين انا وياك بنط فيها ماشي، وباخذك لجوا وبتفركش وبوقع عينيك. يلا حبيبتي. الله يخلي لي اياك يا رب. بس ليش كل هاد؟ يعني كنا عملنا هيك شيء خفيف بالبيت، ما في داعي لهالمصاري. لا لا حبيبتي لا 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 لا, لا. بعدين نور ما قالت انه جرت الغاز خالصه. لا والله العظيم. منو؟ ابو يزن. شرفي ابو سالي. جهاد اجت المي عم يقول. حبيبتي هو في شيء مهم عم اسويه، بس في شيء اهم. صار له اسبوع المي مقطوعه، يمكن تروح لشهر. تعالي تفضل. جهاد حط الفيش تبع الموتور. حطي عشان بس تيجي الكهرباء نعبي. شو؟ حطي. جيبوا المي ونحن بهالمناسبة الحلوة. شو هاد؟ طب ليش هيك عم تلعب؟ لك نزلت بسرعة، ما بعرف شو رح يوقف قلبي. رح يوقف مو من التعب، لأني اشتقت لك. جهاد دخيلي حبيبي. إلا لأبو سالي إنه فتحنا المي مشان يروح. ولا أبو سالي ولا بطيخ، ما رح رد على حدا ولا رح أفتح على حدا. جهاد أبي يزن. شرفي أبو الراد. شو بده هذا البطيخ؟ أبيزر. ما بعرف، ما راح افتح. خير؟ يمكن الأولاد. أما هو شو بده؟ رد ألو. أهلين أهلين. لا والله لا، هيك مشغول شوي. تعبان شوي تعبان. أهلين أبو. لا يلا شكرا شكرا شكرا. أهل الغاز جاي على الحارة والناس هاجمة على السيارة، شو نعمل؟ بدك تهجم مثل بقية العالم. طيب هو في شيء مهم، بس في شيء أهم.
فكي لي جره ولا فكها؟ لا تفضل. لك شو هاد؟ لك شو هاد؟ شو هاد؟ هيك الحاجة. أنا جهاد أبو همة، أستاذ القومية. دفعت مصاري زيادة اللي أخذت. فول. فول. أنه الحكومة هيك يعني ما بتخوز المواطن إلا وقت بده يفرح بيته. شو لك شو هاد؟ لك شو هاد؟ شوفي. لما ضهري. بسم الله. يمكن من جرة الغاز وأنا حامل. طب يلا هقف. يلا. قاعديني أنا مالك. قاعديني. قاعديني. عم تضحكي. ضحكي لالا ضحكي. يقبرني هالسنان لما تضحكي. هيدي الشر عن قلبك حبيبي. بتمني شي أمني. هات ايدك وانت كمان تمنى معي. حاضر. يلا تمنيت. يلا واحد اثنين ثلاثة. شو هاد؟ شو هاد؟ مين؟ شوفي شوفي ولاد. آسف بابا، بعرف انه في شي مهم بس برا في شي اهم. يلا شوفي. الضيوف اللي اجوا لعند سالي طلعوا جايين يخطبوها. شو هذا؟ ماما وين لك؟ بدي اخلص عليه. تعالوا لا ما ضهري عند الماء. يا زلمه تعالوا احمليني تاخذيني. داي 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 داي